السلام عليكم شباب. اليوم عندنا مسرحية مسويها انا واخويا توفي عالطيز مجبور انساك. تعال عيني توفي، شو اسمه هذا الطيز؟ محصور خراك. محصور خراك. يلا ارفع لي راسك ابني، على شكلك هذا الوسخ يا ابن الوسخ. يلا شباب، هسه توفي يحب هنا اول واحد. توفي استلم المايك اخويا. تعال ابن القحبة محصور خراك، خلينا نشوف شنو تاريخك. شمر القرابتشات انا واني اسمع تاريخك، خلي يسمعون المشاهدين. هلا وتاج راسي توفي، والله اني امي تنيت بالرمادي وتحبها للجير العادي، وملك هو اكثر واحد يعرف فيها اني شقد انيج. مو ناشي بالتليفون هو وعمتي نعناعه، الله يحفظهم للنياتشي ماتياهم اكثرهم يوميا واحد يهين بيه. ما شاء الله عليك، طلعت العائلة كلها فيطي تحب العادي. سؤال، محصور الخراك اكثر عيوره حبيتي بالشات مال منو منو؟ اعترف قدام المشاهدين. اكثر عير اني اكلته وعجبني كلش طيب عيرك انت وملك العظميه. اموح من عيرك عمو. تسلم بعد عمك وبجهودك الطيبة. تعال بعد عمك، حول يم عمك ملوكي داري شوية شوف ماله طيب لو لا. يمه فديت العير ملوكي، هذا عير مال ملوك مو اي عير اني اكلته، اطول من عير الحصان. لك ايه عيني عمو، بس على كيفك لا يشخط عيري، لان منا العدسة مال العين السحريه مال طيزك شوية تعبانة، اخاف ما يقرا منه فوت لك اياه. يلا عيني تعال اشتغل عمو. لا عمو انا هسه تعبان، مو ظلي هيك بيها توفي، تعال هيك باختي الصغيرة عمرها 15 سنة. يا اختك من هنا كنت يوميا يجيب وحده من عندهن، بس هسه شوية متيه لان عندك ما شاء الله خوات هواية موزعين على المحافظات هنيك. تعال هسه هاي اليوم حتجيب لي اياها. هاي اختي الصغيرة اليوم ايدك تفتحها ايدك عمو. هلا وعمو ملك، انا اختي اسمي ساره، واكل العير مثل الخيارة. تعال افتحني ما طول ما مفتوحة. اليوم ليلة الدخلة بلعت العير، راح افتح الكرسي فتحه فرنسية واسوي الكرسي شكب عليه مثل الكاهيه. يلا تنحي بلعت العير. عمو ملك، لك فتحتي، لك كامي طلعة، الحقني عمو توفي طلعة. لك وينك محصور؟ تعال محصورة خل قحبة، فتحتها لاختك الصغيرة، هاي اخر اخت الك انا افتحها بلع العير. هي فتحت اختي سارة، اضرب طلقات فتحها عمو ملك. يلا بدي قحبة محصور خراك، هسه بعد نجت اختك ها هي، وامك سلم لي عليها اقول ان شاء الله توفي باكر يمك بات. زين عيني، وهسه نسمع شلون اضحك عليك انا بالتليفون، اني وتاج راسك نعناعه. شنو السالفة؟ شو شكو؟ اقول لك انت مجبور؟ ايه والله هذا صوتك؟ ها؟ هذا صوتك؟ لا ايش فيك؟ عبالك طيزه يبقبق. صدق؟ والله يعني اذا تشوفها شو بدها تقول لها شبيك؟ يعني اذا تضحك عليك صار ساعة، يعني قابل شبيك. انت اذا تسالها شبيك، هي يعني تضحك عليك صار ساعة، شو بعد تسمع حس الضحك؟ لا والله من امتى؟ تاج راسك اني. 4 اشهر مسافر، انا قبل شهر يلا قعدت النت. هاي شبيك انت؟ اقول لك شوف يعني صار لي 6 سنوات، صار لي 6 سنوات بالعراق، انا ما اليوم نزلت فضيحة على ابني، لان شنو عيب؟ صوتك صار مع جراوه صار والله حالتك بنيه، يعني ما اعطتني مجال انا احكي وياك. شوف مالك تدري بي انت ما اقول لك والله انا اللي حقيقة اللي ادري بيك انت ما علي حد ما غلط عليك. عراقنا ما حاسي بنات، يعني يدرون بي ولا اسب بنات. لا ابد ابد لا ابد ابد انت لا بالعكس يا انت شيخ ما الجامع ما تشوف يعني ما تسب بنات. اقف احتطوني مجال احكي لو لا؟ حصل لي. انيج امك. لا اني خلال 3 ايام اذا ما وصلتني. واقف واقف، قد حكايتك، قد حكايتك. انا هذه المرة. نعناع حارة. وهذا التسجيل يشهد نعناع نعناع، خلال اسبوع الى 3 ايام اذا ما وصلت لي. اقول لك. تعالي تعالي، انا يمك دا وياه ومش ما اعرف شو تقول. يا مكالمة جماعة. ما اضغط حبيبي، كمل. نعناع، بس اعطي مجال للولد خليه يحكي. شوفي شوف، انا مره شوفي مره. لا تكذب ولا تهمبل، ولا مرة ولا مرتين. انت تسالني السؤال، تسالني يا لو لا. لك بابا، لك بابا، انت شنو؟ انت لو سمع. لا لا، مو انت لو شعير، ولك بابا منك تريد تحشيش، انت لو شعير. يلا كمل. يعني انت ما انطيتني الرقم من؟ لا لا، بشرط كاميرا ومصرخت لي على الكاميرا وبشرط كمان. لك هي اصلا انا طالبه ببيتها، عندها desktop، حتى cam ما عندها ومايك ما عندها. ليش تكذب؟ لو عندها مايك، اوقف اوقف، لو عندها مايك كان ما خابرتها وخسرت رصيد، كان احكيها بالمايك بالايميل وصلها. ليش تكذب؟ لك مو عيب، انت صغير حتى تكذب؟ ما تستحي؟ باكر عقبه شو تقول لله من تكذب؟ باكر عقبه شو تقول لله من تكذب؟ يعني شنو انت طفل؟ بابا، ولك بابا، حبوبي، خلي حاسيك ولا ضغوط ولا كبارة. الرجال تحلف كذب المدى. اي والله، طاح حظ الدنيا، ما حياتي. يا هذا خطية شو قام يغني ويا روحه سجية معودة، خلي نخابر انيا شو يا معودة اللي يحس بي شيء، تعال تلاحق له بالليل. شو يا بس شو يا معودة دعوفين اعتداني زين، عود انا هسه خابرك زين. يسار شمال. اوقف، خلي احلك. مجبور انساك، كسخت مستواك. تاج راسك من تحكي وتقول مجبور انساك. سمعت لو اعيد لك اياها. تلزم ايدك. شو رأيك حبيبي، خلنا نضحك شوية. مو صار لي ساعة لك، بعد ضحك، راح ازوع العشاء. ماشي. هذا دا يحكي بن اخت تلطه وتمطه، تلزم العير تشيله، بالصلاة تدعي له. ايش فيك؟ الو. صرت جرو؟ الو. كرسي. منو؟ هلا حبيب، منو؟ ايش فيك؟ والله بخير، منو؟ الو، لحظة بس لحظة، اللي يدخل انا هذا العاشر تقريبا قبل. مجبور الثور. احلى شيء بدش وندفل على وجهك. ابوك يقول لك ايش بيك ابني؟ ها من تافل على وجهك. هارب وجهك انتحاري. يلا ابني القحبه، بعد لا تقمز براسنا، وهسه ضحكنا عليك بعد، وهاي يعني كلش كافيه عليك، صار diss ومهزله. وهاي رسالة أخيرة من عمك توفي يقول لك بيها. ارتاحيت هسه ابن القحبة؟ مهان عود مرت اللوخ، لا تسب العظمية، ابن بلعت العين اقول لك سبيتهم وتقول لي لا جبان، يلا برا حثالة تف عليك.